اذا مشاهدينا ومتتبعينا، اهلا وسهلا بكم في هذا اللقاء مع سكان واد قيشر التابعين لجماعة بني سمير. غادي نشوفوا المعاناة ديالهم وغنحاولوا نقلوا لكم المعاناة ديال هاد الساكنة هذه اللي كيقولوا لا طريق لا ماء. السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة الله خويا. خويا السلام عليكم. انا تنشرف الحضور ديالكم. جيتوا لعندنا وشرفتونا وبغيتونا تشوفوا المعاناة ديالنا. حنا هاد المعاناة ديالنا كثيرة، لا الماء لا طريق لا حتى شي حاجة. حنا ما مشينا شحال من مرة عند السيد الرئيس تنقولوا له سعادة الرئيس خاصنا طريق خاصنا كذا، ما دار معنا حتى شي حل. هذا الرئيس تيخدم الا المصلحة ديالو. هذا الرئيس نجيو حنا نشوفوا راه الدوار ديالو دخل ليه الماء، عنده 30 سقاية ولا 20 سقاية. الناس اللي تابعينه في الانتخابات راهم دايرين لهم سقاية تيسقوا بهم الزيتون. الناس اللي عندهم المئويه في الانتخابات راهم كلهم عندهم مناصب عندهم مع السيد الرئيس. احنا خلانا بلا طريق، هانتوما الطريق تشوفوا فيها في هذا المكر. انا في عمري 60 سنة، انا في عمري 60 سنة. الرئيس اللي راه تيقول لك راه الطريق غتجي وصافي وراه وصافي وراه صافي وصافي. المهم تنعيشوا حنا من خلال الدردشة اللي كنت جاي داير معك في الطريق، قلتي لي بان حتريت واحد الطريق هنايا وبقات خلاها. ها هي راك جيتي معاها دابا، وها هي ها هي درك، ها هي، ها الناس كاينين، ها هما، ها هي فين هي؟ صور صور. هي هذه، وراه من جيتي معاها من اللي تتصور فيها. هاد الناس كاملين، هاد الناس راهم في المعاناة. هاد الناس ها هي تتشوف فيها، لان هاد الناس كيفاش احنا بغا نعرفوا كيفاش حنايا بغا نعرفوا احنا مواطنين 2024 وباقي تنعيشوا بلا طريق بلا ماء بلا مأوى. وهنايا كاينه 100 دار، الناس راه حايره في 20 دار و15 دار حايره فيها الدولة. ولان المواطنين الخطاب ديال سيدنا تيستجيبوا معاه بان غادي يكون لكم طريق وتكون لكم السكنة وتكون لكم هذا، ولكن هاد الناس اللي تيدخلوا لهاد الميدان ديال السياسة تيخدموا غير المصلحة ديالهم. وهما علاش تيدير هذا؟ راه طريق جابها من بني حسان دخلها للقداد، راه عنده راه طريق تجي من الجمعة تهود من ورا دارو، وحنا مخلينا بلاش. هاد الرئيس الجماعة وهاد الناس، هاد السيد شاد اللوبيات ديال القبيلة. شو هذا الحجورات الطريق، الكاميو غادي يوصل كبار. الرئيس كاع ما بغيت يتلفت عندنا حنا، كاع مالنا حنا. سي محمد، دابا انا حنا رسالتك لما تبغي توجهها؟ احنا الرسالة ديالنا تنوجهوها للناس المسؤولين والسيد العامل والناس المسؤولين اللي تيشرفوا علينا، وتنبوا على راسهم جلاله الملك، لان هاد الناس رحنا ضايعين، رحنا ما عندنا حتى شي حاجة في هاد الارض هذه. لانه هو هذا رئيس الجماعة، حنا مده ديال من اللي بدا في الانتخابات جا دار لنا شي كرايكرات هنا، قال غنعاود لكم الطريق غادي ندير لكم، غير نجح الله يعاون، ما عين ما شافت قل ما وجع. وعلاش هو كيفاش هو دار chantier لدارو من اللور من القدام من الطريق بيستات، والناس اللي عندهم المئويه في الانتخابات اللي خاصها شي حاجة تيديرها ليه. اذا هذه رسالة ايضا موجهة للسيد رئيس الجماعة، هاد الناس راهم كيعانيوا وتيقولوا بانك وعدتيهم ولك حق الرد. حنا كنقولوا بان هاد الناس يقولوا بانك وعدتيهم وما صوتيش لهم الطريق. اي من ونشوفوا بان الطرق راه مهرعه هنا، لا ما كاينش من يدوز حتى شي حد. هات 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 جا بحثها الطريق، كنا تندوزو بحثها ومشات. انا شخصيا عندي 200 متر ولا 300 متر، قلت يا سعادة الرئيس دخل لي انا الطريق هي تما برمش بحال انا ما ساكنش. علاش؟ ما عرفت. هو اللي كيفاش ما برمش انا هذه؟ ما فهمتش هو ديك العقلية ديالو ما برمش. انت تابع الجماعة ديال بني سمير وما برمش؟ انا في الجماعة ديال بني سمير وزيادة وخلوق هنا في بني سمير، في عمري 60 عام، وقال لي تما برمش الشريف غادي نعوضوا الطريق، ولكن هو تيعوض للناس اللي معاه في الانتخابات. حنا هاد الانتخابات خسرت المغرب، خسرت كاع المغرب، خسرت الانتخابات. بالنسبة للماء، واش هاد الناس عندهم الماء ولا ما عندهمش؟ مش مالو انتم. هاد الناس. العيالات معيط لي ما عيط هاد العيالات، عيط على هاد العيالات، عيط على هاد تيسقوها بالحمير. راه ما كاينش الماء، ما كاين الماء في قيصر تا هو وكح، راه حنا بقينا بلا ما. تيسقوها بالحمير. راه عيط هادوك العيالات، راه شوفوا هادوك العيالات راهم فينا راهم. اذا كنقلوا لكم المعاناة ديال هاد الساكنة ديال واد قيشر تابعين لجماعة بني سمير. هاد الناس كيعانيو، هاد الناس كيعانيو من شح المياه هنا، مع ان تيقول لك كما سبق لبعض الاعضاء كيقول لك بان القيشر راه عندهم الماء. خلي الصورة، خليها. هاد الناس غادي نشوفوا. هاد البريش وتجيب الماء من القاطوس قدام. جزيكم بخير. ولا عطاش قتلنا. هاكا شريف. دوي دوي. هاد. كنحو فوق بحال تنطفيو. قولي باقي تسقوها بالحمار. وعلى الحمار. شد. وتيجيب. 5 يطرو يلا تنسقيو بهم حنا عندنا الناس تينوبوا علينا. والله يشوفوا فينا من حالكم، راه حنا مضيومين بزاف. الوالده واش ما عندكمش الماء هنا ما كاع؟ عندناش الماء، كان الماء دايز من منين عندهم. كتجيبوا الماء دابا شريفيه؟ كنجيبوه من البير، عاد تنطلبوه. شحال تقريبا؟ وتقريبا اش نقول لك، انا راه ما قارياش ما عارفاش شحال. شحال تقريبا ديال الطريق؟ كيلومتر، كيلومتر مع ونص. الحمير علاش نجيبو، واللي طاح صافي ما ينوضش. اللي قصر والله قريب هنا يجازيكم قاعد. بخير. عبر السلام عليكم. عبر الكون. شريف، من قبيلة كنسمعك وعندك واحد الحرقة على هاد الناس ديال الساكنة ديال هاد المنطقة هذه، فشنو اللي بغيتي تقول لنا وشنو اللي بغيت نوصل؟ من المسؤولين يعطيونا الماء ويعطيونا طريق كيما عباد الله، كيما المواطنين. كنطلبوا من السيد العامل يعطينا طريق والماء. انا عندي الماء، هاد الماء مع 10 ديال الناس حدايا ما عندهمش الماء، تيسقيوها مع عند عباد الله ولا يقطعوا لقدام لعند البراشوه. القيادة آه، عباد الله. الجماعة ديال البراشوه غادي يجيبوا الماء. تيدير 5 يطرو تنسقيو بها حنا. إذن شكرا.